لوين وصل سعدون؟ وإنني. لا قبل الوإنني. نقطة. مش مالك انت؟ قبل النقطة. 25 سنة في السلك. خوش. نكمل. كمل. وإنني يا سيادة مدير عام السكك. لا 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 مو سكك. وإنني يا سيادة مدير عام السلك كله. السلك كله. خوش. مو تكتب السكك وتفشلنا. لا. من ورا معاون ملازم إبراهيم شاكر. طاح حظي. طاح حظي شنو؟ شنو؟ اكو واحد مقدم طلب المدير عام الشرطة يقول بيه طاح حظي. ولك نوبته بالتوقيف هنا مش طيحان حظ. اي صحيح عريفي، هو صحيح طيحان حظ، بس يعني ما تنقال هيك، يعني شو يقول عليك المدير؟ يقول ما يعرف يحكي. وكان هسه شو نحط بمشان طيحان الحظ؟ نقول ووقع حظي. وقع؟ اي معناتها طاح. وقع طاح. اي او طاح نفس الوقعة. اي نفسها. وقد وقع حظي. وقع حظي. اي. وجل من لا يسهو. اي تحسبني الاول هيك. اي انا يعني انا كولبه بالحكي، بس هنا انا ما اريد اتكلم غير. وجل من لا يسهو. واتقي شر من احسنت اليه. هاي جابها هنا. ما لك غرض، اكتب اليوم اريد اسويها صقلك على ملازم ابراهيم واخلي المديرية كلها تلوم بي. يا ابوي يا اكشر. ها شنو لك؟ شو اقول لك؟ انت ناديتني وهل جيت عليك، شو اقول لك؟ يا ابويا تمنيت روحي خارج الغضبان، الا اراويك الاحترامات شلون يصير؟ ولك عريف ايش قد مش كبري؟ صار لي 25 سنة بالسلك وهالساعة بالتوقيف، انا يوم انك اقتل روحي. شلون ولك؟ والله ايش لايق لك من هالعيشة؟ عريف ايش قد كبري ينذب بالتوقيف؟ شلون تريدني اهابك واحترمك وانت مذبوب بالتوقيف حالك حال الحرامية؟ عريفي عريفي عريف شلتاف. ياهو شنو من هو؟ عريفي شنو سالفتك؟ هضمت اقول لك المعاون وافق على طلعته من التوقيف. شو ساكت؟ ما جاوبني. خاف المعاون وافق على طلعته من التوقيف؟ لا يا حقك الشر. هاي شنو؟ هاي استغالتي. صدق؟ اي صدق. بس هاي شخابيط وما لها اي معنى. والله هذا يا دماغسس كتب لك اياها. سعدون. يا سعدون. سعدون المضمد سيدي. وهذا ايش دخله هنا؟ هذا استهتار وعدم انضباط. ضمد. نعم سيدي. شوف ضمد، ممنوع اي واحد يقترب من الشلتاب. صار سيدي. شنو سيدي بيا شراب؟ اسكت انت. واذا سمعت اي واحد حاكي وياه ترى ما تلوم الا نفسك. يريد يستقيل الافندي. هي وين اكو استقالة بالشرطة؟ لا يا غشيم. دشر. نعم سيدي. هذا دشر. سيدي ما رحمت. شلون يعني ما رحمت؟ سيدي عرفني. صدق؟ سيدي بس انا قلت للشلتاخ هو اللي كلفني مراقبته. زين سويت، تعال وياي.